عليكم متابعين نجوم العلوم أينما كنتم عبر شاشة الام بي سي 4. من قطر ومصر والجزائر اجتمعوا سويا تحت سقف واحد، والنتيجة كانت ابتكارات مذهلة تعنى بالمسنين والمتوحدين والرسامين أيضا. إنها مرحلة تنفيذ النموذج، واليوم ثاني تصفياتها. كيف جرت هذه المرحلة وما كانت أهم لحظاتها؟ نتابع. انتقلت اليوم إلى المربع الأزرق، مربع احتضن أبنائه الثلاثة لأسابيع، وعراب هذا الفريق خريج الموسم الرابع محمد وطفة. المواجهة الليلة تنحصر بالثلاثي عبد الرحيم بورويس وقميص ذكي للمصابين بالتوحد، علي السليطي وآلية البعد الثالث للرسوم اليدوية، أحمد الخطاط وحجرة استحمام للمسنين. مرحبا بكم نجوم العلوم. تضاربت الأجواء في هذا المربع. عبد الرحيم أضاف بعداً إنسانياً منذ البداية. الطفل المتوحد عنده عالم خاص به. كل الأطفال المتوحدين في رقبتك. من الجزائر إليكم عبد الرحيم بورويس وابتكار قميص ذكي للمصابين بالتوحد. هذه أمل، وعمرها لا يتجاوز 8 سنوات. اللون الأزرق يستهويها، عبير الورود يطير بها إلى عالم خيالي. أمل ليست كباقي الفتيات في عمرها. أمل مصابة بالتوحد، وهي بحاجة إلى رعاية مستمرة وإشراف دقيق. من هنا كان ابتكار عبد الرحيم. ابتكار القميص الذكي يمكن الآباء والأمهات من مراقبة حالة أطفالهم عبر تطبيق، سواء كانوا معهم أو بعيدين عنهم، كما يعطي التوجيهات والتعليمات عند الضرورة للحفاظ على الطفل بأفضل حالة ممكنة. ابتكار سيضيف الأمل إلى أطفال العالم. عبد الرحيم، أنت عامل قميص ذكي، مانك عامل عائلة قمصان ذكية، عامل قميص. كيف هالقميص الذكي بدك تبيعه وبدك تعرضه للناس وانت بتعرف انه هيدي لانه مساعد نفساني، هيدي شغله شخصيه كثير وتختلف من شخص لاخر. فيك تقول لي كيف دمجتهم؟ بما انه هذا الاختلاف الذي اوافقك فيه الراي كبير ويختلف من فئه الى فئه، خاصه في امراض التوحد، فقاموا العلماء في ميدان التوحد بوضع اسس او ستاندرز. فاحنا ايش فعلنا؟ استغلنا هذا المانيوال، هذه الطريقه اللي اجتهد فيها العلماء، وحولناها الى طريقه آلية تظهر أو ترشد المكلفين بعناية الطفل المتوحد في كيفية التعامل مع الطفل المتوحد. إنزين، ممكن تشرح لنا شوي تجربتك مع البروتوتايب؟ أنت جربته مع أطفال التوحد، يعني تشوف أنه كان صعب أنهم يتقبلون التيشيرت؟ أطفال فئة التوحد صعب عليهم يندمجوا مع وسط جديد أو لباس جديد أو أي شيء جديد ضيفه له، ولهذا السبب أنا فكرنا في وضع هذه الديتاتشبل بارت. معناها في البداية يتجرب القميص لوحده بدون الجزء الذكي، معناه يلبس الطفل القميص لوحده، يتدرب عليه لمدة مثلا 3 4 أيام 5 أيام، إلى حب القميص احنا نضيفه الديتاتشبل بارت. فهذه من بين الأشياء اللي ضفناها لصعوبة التأقلم مع أي شيء جديد. The architecture of your system is smarter, so the shirt automatically gives the right treatment to the child. Surely that's where the technology that you have developed has the greatest value. لو احنا أردنا أن نجعل القميص يقوم بمعالجة أي حالة يقع فيها الطفل المتوحد، فكن على يقين سيدي الكريم أنه سوف يكون أكثر من 100 طريقة حل أو 100 طريقة علاج، وهذا أي قميص أظن يعجز عن القيام بهذا الشيء. مشكورين. الله يوفقك ان شاء الله يا عبد الرحيم. اعضاء لجنه التحكيم ارجو البدء الان بتقييم الشباب اللي بانتظار نتائجهم. نذكر بان واحد بس راح يغادر البرنامج.
شكرا لأعضاء لجنة التحكيم. أطلب الآن من جميع المشتركين أحمد وعلي وعبد الرحيم بالوقوف أمام أعضاء لجنة التحكيم للإعلان عن النتائج. أحمد من مصر، علي من قطر، ومن الجزائر عبد الرحيم. خلوني راح أبدأ أعطيكم بس الأرقام. المركز الأول كم خذ، والثاني كم خذ، والثالث كم خذ. راح أبدأ من تحت. المركز الثالث خذ 46. المركز الثاني حصل على 58.7. أما المركز الأول حصل على 81.7. واحد منكم راح يغادر. راح أبدأ الآن بإعلان عن صاحب المركز الأول. عبد الرحيم من الجزائر. مبروك يا عبد الرحيم. علي، مطقطق راسك، لكن طقطقة الرأس ممكن تكون لي حزن على المغادرة. ممكن تكون أيضاً نفس الوقت تواضعاً بالفوز والتأهل للمرحلة اللي بعدها. أحمد، ابتسامتك ما تروح، ما تتوتر، طبيعي ما تخاف. طبيعي الحمد لله. تستاهل يا أحمد انتقالك للمرحلة اللي بعدها. علي، هارد لك وحظ موفق بإذن الرحمن خارج أسوار نجوم العلوم. إذا مشاهدينا الكرام، تأهلوا أحمد وعبد الرحيم إلى المرحلة المقبلة، مرحلة تقييم الأسواق. إذا فريق أخير سيعيش هذه اللحظات الصعبة خلال الأسبوع المقبل. الآن أستودعكم الله، انتظروا معنا الحب التقينا على الود، دائما نلتقي في أمان الله. متسابقين في نجوم العلوم، عشنا معاهم لمدة شهرين وصرنا على قلب واحد. أنا شايل هم فراق علي لما وضعوا الريبورتاج الخاص بك، والله الدموع ده نزل. يلا كيف مراحل مخترع، بدأت من فكرة، مشاكل، بكاء، تتواصوني بعد وشايلين هم مشروعي. أخي الصغير سوف يفارق. صراحة يعني أيام ما راح أنساها، وراح أطلع من نجوم العلوم ذكرى طيبة وخبرات كبيرة.